السلام عليكم، معكم سارة في المطبخ. اليوم حنعمل كرات الرز المقلية بحشوة الدجاج، بس مع إضافة ونكهة عملتها لهيدي الكرات حتخليها بطعم ولا أروع من هيك. حتاكلوا القطعة ورا التانية وتكملوا على الصحن كلياته قد ما طيبة، وعن جد من دون أي مبالغة نكهتها جدا رائعة. هيدي الكرات مستوحيين من طبق من المطبخ الياباني كتير مشهور اسمه دجاج الترياكي. عملته على طريقة سارة في المطبخ، وعن جد طلعت طريقة تقديم جدا رائعة، كتير بنصحكم فيها. نبدأ أول شي بتحضير حشوة الدجاج. بيلزملنا نصف كيلوغرام صدور دجاج مسحبة مقطع مكعبات كتير صغيرة، ما لازم يكونوا مكعبات كبيرة حتى يكونوا عمليين بالأكل. منضيف ملعقة لملعقتين كبار خل أبيض، نصف ملعقة صغيرة فلفل أسود، ملعقة صغيرة زنجبيل مبروش، ومنضيف عليهم 4 ملاعق كبار من الطحين، ومنخلط المكونات كلياتها مع بعضها. هالطريقة بإنه نضيف طحين على الدجاج كتير بتخلي الدجاج يطلع معكم طري، حتنبسطوا كتير بالنتيجة، ما بينشف أبدا الدجاج، بيطلع هيك طري وخفيف من جوا. هلأ بهالوقت منحط الحشوة شوي بالبراد لبين ما نحضر الصلصة. بدنا هلأ نعمل صلصة الترياكي. بيلزملنا 3/4 كوب من الصويا صوص، منضيف عليهم ربع كوب من السكر الأبيض، بالإضافة ل3 ملاعق كبار من العسل. وفي ناس ممكن تستغني عن العسل وتخلي الكمية كلها سكر تكون من دون عسل حسب الرغبة. منضيف ملعقة صغيرة من الثوم المهروس، ونخلط المكونات كلياتها مع بعضها. نخلط منيح حتى نحس انه السكر والعسل دابوا مع الصويا صوص، وهيك صارت جاهزة عنا. هلأ بدنا نشيل جزء منها، حشيل ربع كوب حتى نحطه على حشوة الدجاج، والباقي منخليه حتى نغلف الكرات بالأخير. وهلأ بدنا نعمل حشوة الدجاج. شايفين شكلها شو حلو ما شاء الله. منحط شوية زيت نباتي مع زبدة بالمقلاية، لأنه الدجاج بدنا إياه يكون هيك أخد نكهة، مش من دون زبدة ومن دون زيت، لازم يكون هيك أخد شوية دسامة خفيفة. وبدنا نقلي الدجاج حتى نحسه هيك أخد لون عنا واستوى. وآخر شي منضيف الربع كوب يلي عنا إياه من صلصة الترياكي. عم بستعمل هيدا النوع من الصويا صوص اللي هو ملحه أخف من العادة، فأنتوا بتتذوقوا وبتشوفوا قديش بدكم تضيفوا ملح حسب الحاجة. وهلأ بدنا نعمل الرز. بيلزملنا 2 كوب من الرز المصري، نقعتن شي 10 دقايق تقريبا بمي سخنة حتى تتفتح الحبة شوي بهيدا الشكل. وهلأ منحطن بالطنجرة. بدنا نملحن حسب الرغبة، ما تزيدوا كتير ملح لأنه الأكلة فيها صويا صوص والصويا صوص مالح، فمنحطه من الضوء بشكل ملح يكون معتدل. بدنا نضيف عليهم 3 أكواب من المي. المي اللي ضفتها سخنة مش بحرارة الغرفة، بتعطينا نتيجة أحلى لهيدا الرز. هلأ منسكر على الطنجرة ومنعملها بطريقة عمل الرز العادية. منخلي المي حتى تغلي، وبعد ما تغلي مننوس النار حتى ينشف عنا الرز على الآخر ويستوي. وهيك بعد ما نشفت المي بالكامل صار الرز جاهز عنا. الرز المصري هو أفضل رز لهيدي الوصفة لأننا نعمل كرات ونشكلهم، فالرز المصري بقلبه نشا بيخلي الكرات تتشكل معنا بشكل أسهل. وهلأ صارت الحشوة جاهزة والرز جاهز حتى نعمل الكرات. بدنا نشكلهم بهيدا الشكل الحلو اللي متماسك على بعضه. وقبل ما تبلشوا كرمال تتجنبوا يصير هيك بإيديكن، لازم إيديكن يكونوا ممسوحين دايما بالمي. خلوا وعاء من المي جنبكن، تنزلوا إيديكن فيه كل شوي وتاخدوا هيك مسحة مي على الإيدين حتى الرز ما يلتصق بإيديكن. هيك عم خلي إيدي كل شوي كرمال دغري شكل وما أتعذب. لكل كرة منشيل كمشة بهيدا الشكل قد الإيد، كمشة الإيد، وبدنا نعمل جواتها هيك فراغ حتى نفوت الحشوة. كتروا الحشوة لأنه هون إحنا ما عنا جبنة تطلع لبرا وتزعجنا جوا الكرات. بدنا هيك نحس بالدجاج، ما بدنا نحسها أنها كلياتها رز، بدنا نحس بحشوة الدجاج الطيبة جواتها. وحطوا شوية رز من فوق، بس بدكم تسكروا التغليفة هيك أسهل عليكم ما أنكم تمطوا كل الرز ويعذبكم يتفرفط. تأكدوا انكم تسكروا الكرات منيح واضغطوا عليها، ما بيأثر حتى تاخد شكل الكرة هيك بهيدا الشكل، تكون متماسكة على بعضها. ومنخلص كل الكمية بنفس الخطوات اللي عملناها. ولتغليف الكرات عم بستخدم البانكو اللي هو براد كرامز ياباني أو فتات الخبز الياباني. فعلا كتير كتير رائع لتغليف الأشياء اللي بدنا نقليها، يعني حتى مش لهيدي الوصفة بس، لكتير وصفات أشياء مقلية بنصحكم تلاقوا تستخدموه لأنه بيعطي نتيجة رائعة.
بكاسة أو بصحن منحط الطحين ومنحط بيضتين مخفوقين، وعنا هون البريد كرامز اللي حكينا عنه البانكو. بدنا نحط الكرات أول شي بالطحين، بعدين بالبيض، بعدين بالبانكو. وإذا ما متوفر عندكم البانكو فيكن تستخدموا أي نوع فتات خبز أو البريد كرامز، أي نوع متوفر عندكم بينفع. حتى فيكن الكعك المطحون اللي هو البقسماط فيكن تستخدموه لهيدي الوصفة. مثل ما قلت لكم إذا كان متوفر عندكم بالسوبر ماركت كتير بنصحكم انكم تجربوه لأنه حيعطيكم نتيجة جدا رائعة. وهلأ على الفريزر 20 دقيقة. أي شي بدنا نقليه هيك بنصحكم دايما تفوتوه على الفريزر حتى يتماسك وما يفرط عنا التغليفة والمكونات بالزيت. منفرزه ومنتأكد إنه هيك جمدوا شوي على بعضهم، وبس نطلعهم من الفريزر دغري جاهزين حتى نقليهم. لازم تمسكوا الكرة تحسوها هيك متماسكة على بعضها، مش الفتات اللي برا عم ينزل ويوقع منها أو تحسوها هيك خفيفة. لازم تكون متماسكة هيك، بس تكون هيك بهيدا القوام بتنزلوها بالزيت تطلع مقرمشة من برا ومتماسكة، تطلع جدا رائعة. نحمي الزيت منيح ومننزل فيه الكرات ومنقلبهم، بس يتحمروا من تحت منقلبهم على الوجه التاني. المميز بالبانكو انه هيك بتحسوه خشن اكتر من البريد كرامز اللي بيكونوا مطحونين ناعم بشكل كتير هيك ناعم، فهون بتحسوهم بارزين اكتر، بيعطونا قرشة اكتر من برا، كرمال هيك كتير حلوين ولونهم جدا بيطلع رائع بالقلي، بيعطونا هيك نتيجة فعلا حلوة ومميزة بتستحق التجربة اذا كان متوفر عندكم. نرفع من الزيت اول ما نلاقيهم تحمروا بالشكل الكامل، بنحطهم شوي على الورق حتى يتنشف منهم الزيت وبصيروا جاهزين للتقديم. وهلأ جزء من الكرات حنغلفه بالصلصة اللي تركناها صوص الترياكي. أول شي بدنا نحطها على المقلاية، بدنا نخليها تصير مثل الجليز، يعني تكون هيك مسبكة على بعضها ومش سائلة. بنحطها على المقلاية نار وسط تقريبا شي 5 دقايق ل10 دقايق حتى نوصل لهيدا القوام. بدنا نخلي المي تتبخر منها وتصير هيك متسبكة وطقيلة، فبس ينزلوا عليها الكرات بتلاقوا الجليز صار متسبك عليها ومثل كأنه هيك عامل شي ستيكي ملزق عليها للكرات. بيعطينا قوام جدا رائع وما بيأثر كمان على قرمشة الكرات. فيكن تعملوا هيدي الطريقة لكل الكرات اللي عندكم، فيكن تعملوا مثل ما أنا عم بعمل نص الكرات بتغليفة ونص التاني من دون تغليفة للي بيحب النكهة أخف. حتى شكلهم بيطلع بس تقسمون بالنص بيطلع هيك شكلهم كتير حلو، بيطلعوا منوعين. آخر شي منرش عليهم رشة سمسم محمص ومنخلطهم منيح وبصيروا جاهزين للتقديم. الجليز جهزوه هن وعم ينقلوا أو حتى قبل ما ينقلوا كرمال دغري هن وسخنين مباشرة تحطوا عليهم جليز الترياكي. وهيك صار الطبق جاهز عنا. كتير بيلبق كمان جنبه البصل الأخضر، بيطلع هيك يعني بيوازن النكهات مع بعضها، بيطلع كتير لذيذ. شايفين كيف من جوا ما شاء الله عن جد رائعة، أبدا أبدا ما بتشرب زيت، يعني ما بتحسوا إنها مقلية أبدا. نكهة كتير لذيذة خاصة اللي مغلفين بالصلصة، طعمهم عن جد رائع. وأي شي بيضل من الصوص عندكم بتحطوه بكاسة على جنب كمان بتغمسوا فيه. وهيك بنكون وصلنا لنهاية الفيديو اليوم. إن شاء الله يكون عجبكم. كتير بنصحكم تجربوا هذه الوصفة. صحتين وهنا.